تطهير ايش يا ابن الكلب؟ تطهير ايش؟ خلني اروح. لا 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 لا، ما يصلح من بداية الحلقة تقعد تطردني كذا، ما يصلح. لا ما فرق، انا عندي كرامة. ليون ايش؟ اركضي. ما عاد وراي، ما عاد وراي. كويس كويس. انقلع، ما هو وقتك. ليش في صبغ اصفر هنا؟ الطريق يلعن شكلك متى جيت انت؟ شلون؟ طيب عادي بضربه اصبر. يا انا كنت قاعد التفت اشوف هو وراي ولا مو وراي، والله يا عيال ما كان وراي. التفت مرة ثانية، مو بلتفت، رسبا عندي رسبا عندي. اوه كويس الفلاش يشتغل عليه. لا نوقف لا نوقف لا نوقف لا نوقف. تعالي تعالي. لا على بالي العربانه بتتحرك، نسيت. لحظة ال pistol هذا مو باللي معي، انا معي ال Red Nine. Wow اعطاني النظرة، اعطاني النظرة. بضربك بعد شوي يا حمار. هو ليش جاي انا مستعجل يا اخي؟ يو يا الركض، يو يا الركض. انا في حياتي ما بديت مقطع بالشكل ذا. Break ايش يا ابن الكلب؟ كنت بموت، كنت بموت. تعال. ال RPG 160,000، ال RPG 160,000 يا عيال. ليه؟ انا اذكرها في الكلاسيك كانت ب 30,000. انا بصلح السكينة. والله يا الرشاش يا عيال، يا اني ماني قاعد استخدمه ابدا، مرة ماني قاعد استخدمه، ما ادري ليه. الله الواحد يبدا يسال نفسه يا ولد اطوره ولا ابيعه؟ ال sniper انا اذكر في الكلاسيك اذا دخلت القلعة يعطونك ال sniper الثاني، فما راح اطور ال sniper. ايش بلاها جالسة بعيد عنه كذا خايفة منه. سويت لها شيء انت؟ اوه صح نسيت، ما يمديني ايم عليه. Okay انا اذكر المكان هذا زين من الكلاسيك، هذا المكان اذكره مرة كويس، بس ما اذكر ان اشلي تدخل. اوه ما دخلت، لا والله تدخل. يلعن شكلك. لحظة اشلي بتكون معنا في ال fight؟ لا تكفى. يا ليل صدق انت كان لازم تتمرجل يا اخي، خله ياخذها وارجع قبل ما تهت. ايتها القوة العظيمة امنحيني البأس لاسحق اعدائك. يا ابن الحلال يا حمار. جزء مني كان ودي اني احاربه بشكل الرئيسي، مو هو بالشكل هذا. نقدر نقول مثلا طلقة sniper. وين السلم اللي كان هنا؟ انا اذكر في سلم. ايوه هذا هو، بس اذكر السلم كان اطول من كذا بكثير في الكلاسيك. اي ما انتبه. لا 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 يا عيال، قنبلة ضوئية ما تسوي له شيء. المشكلة القنبلة الضوئية هذه بتسوي له شيء. ايه عطى على العين اللي ما كانت موجودة في الكلاسيك، بس ماني قاعد اتحلطم عوافي. Okay هذه ما يمديك تسوي لها parry. لحظة لحظة، العين اللي ورا يمديني ادمجها يا عيال. سكينتي بتنكسر يا ابن الكلب. خلاص خلاص عطى. والله لو اذبحك من اول محاولة اني شخص جامد. لحظة هو عنده phase ثاني صح؟ ايه عنده phase ثاني. يا ولد قلب مستر سلطع هذا ليه؟ طيب ممكن شوية وقت بس علشان اعشق اسلحتي. بس عطاه ذبة ليون على السريع. يلعن شكلك، رد الذبة بذبة. حرام يا اخي هذه طلقة sniper كان يمديني ب pistol. لا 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 لا، من الخرشه يا رجل طلعت لا مو بال shotgun. اوه ما يمديني اكنسلها بال animation. Aim امه جامد يا عيال، aim ه جامد هذا، شلون تتفادى؟ يلا نجرب الرشاش الحين. كنت قاعد اتحلطم اني ما استخدم الرشاش، الحين نستخدمه. يا رجل ما يمديني اتفاداها هذه، شلون اتفاداها؟ اتوقع يبغالي اطلع فوق ولا؟ ايوه انزل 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 انزل. ليون اركض يرحم امك اركض. شيل شيل براميل، لا لا تشيل هذه، شيل براميل. القم القم بس انت ونارك. يو يا قريبه. خلاص يا بزر. مت؟ لا قضي عليك، قضي عليك. لا لا هذه هجمة جديدة، شلون ما اعرفها هذه. طيب بعيد ايش رايك؟ يا ولد عطاني combo جديد غش. كان عندي بعد نظر يوم صلحت السكينة، والله العظيم كان عندي بعد نظر. نط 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 نط. الحمد لله، اللهم لك الحمد. على العين على العين على العين على العين. okay لازم اعشق. ممكن 3 ثواني بس، 3 ثواني، لا تكون بزر. حبيبي سكينتي بتنكسر، حبيبي عن اذنك بالله سكينتي بتنكسر. هي طعنتين بس صح؟ طعنتين بس. طيب انكسرت سكينتك، ايش رايك؟ انا ما ادري شلون المرة هذه انكسرت سكينتي والمرة اللي راحت ما انكسرت. القم الحين بال sniper، بغيت اقول heavy sniper يا ولد. فورتنايت الحين مأثر علي انا. انزل سحب في جدة. بيضرب بيضرب بيضرب. ماجد انزل على طول. لا راح grenade على الفاضي. لا والله ما راح على الفاضي، رجع الحمار. عطه. لا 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 والله اني صرت اعرف كيف اتفاداها، صرت اعرف كيف اتفاداها. شوف وقف هنا، ثم اذا بدا يرمي يلف يمين. yep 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 عرفت كيف اتفاداها، لكن كاني تاخرت شوي في التعلم. yes ذبحته. صح اني ضيعت رصاص، ضيعت heal، ضيعت اغراض واجد، لكن ذبحته. لا يا شيخه، لا يا شيخه، يعني الحين تدخلين. Give my regards to your god. okay الترجمة مرة ما هي صحيحة بس okay. كأن النار تقرب يا عيال. اوه في سكاكين هنا وفي heal وفي رصاص وفي، وانا مدرعم عليه. لا مو في النار، مو تتدحرج في النار يا غبي. اوه خايفة علي يا عيال. okay لا ما احب احد يلمسني انا ترى، لا شوية مساحة. تشكرني عليش، تشكرني عليش، ما سوت ولا شيء حرفيا. ليون I'm not gonna turn into one of them, right? أنا وش يدري أمي؟ أنا وش يدري أمي؟ حبيبي أنت لا تعطي وعود ما تقدر تحتفظ بها، أنا ما أدري، أنا ما أعرف يا أخي، ما أنا نفس اللي فيك فيني. طيب يدي تحكني، يدي تحكني والله إني أنهي المقطع هنا، لكن يا أخي أحس يمدينا نكمل على قدام شوي، يعني على الأقل لين ندخل القلعة، على الأقل لين ندخل القلعة. ف يبغالي البياع للأمانة، البياع مرة أحتاجه علشان سمعت صوتها يا رجل، والله اني ما شفتها، سمعت صوتها كان مرة عالي. وتوي ادري اصلا هذول فيها اشياء يمديني اخذها، والله العظيم توي ادري يا عيال. ملحق لون شعر احمر، ما في مشكلة. رمز ذهبي. احتاج البياع عشان اطور السكينة، او مو اطورها عشان اجددها. هم قاعدين ينتظرونا ندخل يعني عشان يرفعونها. هي ليش دائما تسالني انا ما اعرف؟ Well, at least we don't have to worry about being followed. Come on.